السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. دائما نبداو بالصلاة والسلام على النبي الحبيب عليه أفضل الصلاة والسلام. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم هذه الكيفية خفيفة خفيفة بالبزاف، اللي هي حلوة البسبوسة بحلوة السميد تاع الزمان، حلوة السميد تاع الزمان لا كنت تشفاو عليها. نبداو هنايا على بركة الله. عندنا زوج حبات قارص، وإلا عندكم أكثر 4 5، أنا هذا واش كان عندي واجد. نعصروهم كامل هكذايا ونخلوهم على à part. نبداو بالشربات تاعنا اللي هو القطر. عندنا نديرو زوج كيسان تاع السكر، السكر العادي cristallisé. نعمرو زوج كيسان كيما راكم تشوفوا هكذايا. الكيسان اللي يرفدو 220 مليلتر، راكم تعرفوهم كامل هاد الكيسان وعندكم كامل في الديار على بالي. دوكا جاب لي ربي راهم تقطعوا، parce que انا تكسر لي واحد بقاو لي غير 5، نحب نشري ما صبتهمش. نديرو زوج كيسان قلت لكم تاع السكر، نزيدو 3 كيسان تاع الماء، 3 كيسان من الماء العادي من الحنفية، نديروهم بارد في بارد، ونزيدو une tranche تاع القارص. انا هكذا درت هذيك القشرة اللي بقات لي عصرتها. نخلوهم يغليو 10 دقائق، 10 دقائق تاع الغليه. كي يغليو نطفيو النار، كي نطفيو النار نديرو هذاك الليمون في الاخير ونحركو داك الليمون، ما نغليوهش، نحركوه هكذا ونخلوه à part يبرد. هنايا عندنا هاد الحلوة تاع السميد، حلوة السميد تاع الزمان راكم تشفاو عليها كامل، يعني لدوكا مازالها تباع. انا هادي خدمتها في الدار بصح ما صورتهاش، خرجت هايلة ما شاء الله كما راكم تشوفوا هكذايا. درت فيها شوية يعني تغيرات على هذيك اللي وريوها كامل في اللي راهم كامل دايرينها. هاي لك شوفوها خرجت ما شاء الله بنينه هايلة. هنايا ناخذوا ال récipient تاعنا ولا ال bol، نفتو هذيك الحلوة تاع السميد، الوزن تاعها 160 غرام. ومن بعد نزيدو البيض، عندنا 3 حبات بيض. شوفوا 3 البيض تاع هذا الوقت لازم تكسروا كل حبه في طبسي ومن بعد تزيدوها. انا هنايا راني كسرتهم هكذاك برك، يعني risqué تكون وحده خاسرة تخسر لك كلش. خلطوا كامل كيما راكم تشوفوا هكذايا، ونزيدو نص كاس تاع الزيت، نصف كاس من الزيت. نديرو الزيت غير بشوية وحنا نحركو غير بشوية ونخلطو حتى يخلص لنا هذاك النص تاع الكاس تاع الزيت. نزيدو ملعقة تاع la vanille تاع الغبرة، ولا ديروا سائله وزيدو هذه في زوج. نزيدو هذا le zeste تاع البرتقال ولا تاع الليمون، واش عندكم ديروه. يعني هاد المعطرات ما فيهاش تقيد، عطروا الحاجة تاعكم باش حبيتو، غير المزهر لا لا، المزهر خاطر يبدل لها ال goût تاعها. وعندنا هنايا كيس تاع خميره وملعقه صغيرة تاع القهوة. نديرو كيس تاع الخميره تاع الحلوة وملعقه صغيرة تاع القهوة، معمره مليح هذيك الملعقه. ونزيدو كاس تاع حليب. الحليب هذا سخون سخون بالبزاف، يعني تقريبا يغلي. انا سخنته في ال micro-ondes. ونبدا نفرغ بشوية فوق هذيك الخميره، نفرغ غير بشوية تاع الحليب ونخلط، نفرغ بشوية ونخلط هكذا باش يعاون هذيك الخميره باش تكون خفيفة. ما تنساوش القرصه تاع الملح. هنايا هذا السميد يعني دشيشه ماشي سميد، هذاك الخشين زوج كيسان كيما شفتوا، ماشي معمرين مليح مليح، ماشي bombés، ماشي مسطحين، اقل شوية برك هكا بنص صباع برك. شفتوا الكيسان كيفاش عمرتهم. ونبداو نفرغو بشوية. الكاس الاول نفرغوه على زوج مرات ولا 3، والكاس الزاوج نبداو نفرغوه غير بشوية باش نشوفوا عيننا ميزاننا. عينك ميزانك. علاش عينك ميزانك؟ على خاطرش هذيك حلوة السميد déjà فيها كاس تاع السميد. هذيك انا درتها بكاس سميد وكاس كاس كاس سكر ونص كاس تاع الماء خدمتها. شفتوها كيف خرجت. هنايا خلطت كلش كلش كلش. كيش تخلط كلش. نحيت ال batteur، راكم تشوفوا راني درت لكم بالملعقه، شوفوا القوام تاعها كي رفدتها هكذا العجينة ما خرجتش خشينه بزاف وما خرجتش رقيقه بزاف، ما بين الموسكوتشو يعني ما بين ماشي خشينه بزاف كيما ال marbré، وماشي يعني ماشي ثقيلة كيما ال marbré، وماشي خفيفة كيما الموسكوتشو، ما بيناتهم. هنا السنيوه تاعنا دهنتها ب la margarine، دهنتها مليح مليح ب la margarine، وزدت رشيتها بشوية تاع دشيشه، ودرتها طيب على 180 درجه لمدة تاع 45 دقيقة. نتوما على حساب ال four تاعكم، ال four تاعكم الى عنده الفرفاره تاخذ كاع الطياب على ضربه. انا هذا ال four تاعي تاع تريسيتي تاع الكهرباء، لازم عليا نطيب من تحت parce que سخون بزاف، كون ندير نشعل من تحت ومن الفوق تتحرق لي من الفوق ما طيبليش من تحت. اما لا طيبتها قبل من تحت شفتها طابت، بدات تصفى شوية من الطراف ولا تحمر شوية برك، ومن بعد شعلت لها من الفوق حمرتها. عسوها باش ما تحرق لكمش، تحبوا يعني تجيكم محمرة بزاف زيدوا على هذا القوام اللي درتوه انايا، ونقطعوها كامل، يعني نخلوها ترتاح هكذا بعد 5 دقائق، نغطيوها بال torchon، ومن بعد نولوا ليها نقطعوها ونشبحوها، يعني زينوها نتوما، زينوها كما تحبوا. انا هنا درت شوية noix de coco، وزدت درت هاد les fraises هادو confites. تحبوا ديروا كاوكاو، تحبوا ديروا pistache، تحبوا ديروا واش تحبوا، كيما تحبوا ديروا لها، تحبوا ديروا لها les tranches هذوك تاع الليمون من هكذايا، وتزيدوا ال pistache ولا حاجة، زينوها كيما تحبوا. هذه مسالة تاع الذوق. هاي ليك البسبوسه تاعنا واجدة، نقول لكم خرجت خفيفة خفيفة بالبزاف، وما خرجتش يعني معسله حتى وين تولي تسيل ولا العسل. هذاك الشربات شرباتو برك، شربت هي اسمها شغل شربت واش سحقت، جاعت شربت شبعت خلاص، ماشي حتى وين dépassات les limites. هنا شوفوا، هاي شوفوا جات برك سوا سوا برك، وقلت لكم surtout على الخفة، نأكد لكم على الخفة، جات خفيفة بزاف. وش نقول لكم، نقول للجدد اللي دخلوا جدد، نقول لكم مرحبا بكم، الدار داركم. ما تنسوش برك ديروا زر الجرس باش يوصلكم جديد الا عجبتكم الوصفات، هذا اكيد. وما تنسوش بارطاجيو لحبابكم الا كش ما عجبتكم كاش وصفه ولا جربتوها، خليوا لي في les commentaires وبارطاجيو وديروا like باش اسمه يطلع شوية، تولي تبان يعني ولا الوصفات تاعي. دوام الصحة والعافية والبركات على الجميع إن شاء الله. دمتم أوفياء، مع السلامة.